اسقط انواع النساء. انا مراة ونكره النوع هذا في البنات على الاخر، اللي تبدا مع راجل عامل جهده معاها واكثر، مش مخليها ناقصه حتى شيء، بالرغم اللي مسكين على قد حارم روحه ويعطي، ما يشريش روحه ويودها، وهي ما كان نوع اللي حاسبه روحها اشياء ذبانه ما فما في الدنيا كانانه. قرايه مش قاريه، خدمة وما عندهاش، ثقافة صفر، تافهة فارغه، تخزر كان للمظاهر et surtout تخزر للي في يد غيرها وتشدك الراجل مسكين تمخذو. شفت فلان شنو شري لصاحبته، شفت علان شنو خذا لمرته، شفت ذيك شنو لابسه، وهو يبدا مسكين يتغصو، يخدم ليل مع نهار، يحرم روح، يحرم فمه، يحرم بدنه، ويشري لها ويودها، وهي تتشنفخ عليه ومش عجبها العجب، تبدا تختار في الحاجات الغالية وتوري له فيها. البنات هذا نحب juste نقول لكم كلمة صريحه فصيحة قبيحه: لا قرايه، لا مستوى، لا ثقافه، لا تربيه، لا الزين. حتى كان عندك الزين، ما عندكش هذوما الكل، ما تسواش. الرجل عمرها ما تتقاس بالفلوس. ولاد الناس ولاد الاصول اللي يعرف قيمتك وقدرك لازمك تحطه في عينيك، على خاطر العباد اللي لاباس عليها واللي عندها les moyens، عزيزتي، niveau واحد اخر، هذا يتطلب منك برشا حاجات اللي هي ما هيش عندك. ولذا صون ولاد الاصول، قدروهم واعرفوا قيمتهم، خاطر كل شيء يتعوض ويجي غيره الا الناس هذوما.